المدخل إلى قواعد اللغة الشركسية. هذه غبزة بزخابزة ميخا حاب نبيل حلمي شوقار 16 شام إتسميني ترى طوجرة ترى. عن النموذج خربه زئغ حاغ أمعن النظر حوله زبيب لحاغ معسه في الداخل ريشة حاغ أوصلهما ببعض زبيغ حاغ عاد وزحف إلى داخل شيء الماء صخور شيء غير قابل للعد خبص حجغ. عن الحرفين تش. الحرف ضمن الكلمة يفيد الجهد في التنفيذ أو أن تأثير الحدث يلامس جميع أجزاء محيط الحدث، بينما الحرف تش يحمل معاني الانفلات والابتعاد والانتهاء والزوال والتخلص. عمل الحرف عمل الحرف تش: يدخل إلى بيت جحر يحى، يخرج يج، يدخل إلى داخل شق قرية مدينة دحى، يخرج من داخل شق قرية مدينة دج، يقترب من أمام شيء وحى، يبتعد من أمام شيء وج، يدخل إلى وسط غير قابل للعد مثلا ماء تراب خحى، يخرج من وسط غير قابل للعد مثلا ماء ينقص خج، يقترب من جانب شيء قواحى، يبتعد من جانب شيء قوج، يذهب إلى فوق تيحى، يغادر من فوق تيج. أمثلة عن عمل اللاحقة تش: خزوج زال الألم، تخلص من الألم. خيجج غسل منه بقعة. ريجج اقتلع شيء واقف شجرة، أو دلق شيء من خارج مثلا الغرفة. شحبرج مر من فوق شيء. تريغج أزال من فوق شيء. خغصج جف جزء من. خببج طار من داخل شيء واسع كالماء، العشب، الأشجار، أي غير قابل للعد. خستج احترقت بقعة من شيء. 2. أفعال جديدة تتشكل عندما يدخل جذر اسم بين السابقة يا والفعل. اسم: فعل ضربه زائد سابقة. الكلمة المركبة: فعل زائد اسم زائد سابقة. معنى الكلمة الجديدة: جب خلف، يواغ يجب واغ، ضربه من الخلف بشكل جانبي. شحصوة جلد الرأس، يواغ يشحص واغ، ضربه على رأسه بشكل سطحي. تلابة مقدمة القدم، يواغ يثبواغ، تعثر بقدمه. باسة باكر، يواغ يبسواغ، بكر. جو قلب، يواغ يقواغ، ضره نكده. ناتأ جبين، يواغ ينتأواغ، اصطدم به بجبينه. نجا بالعين، يواغ ينجواغ، غمزه. 3. أفعال جديدة تتشكل عندما يتكرر جذر أو جزء من جذر الفعل. 1. عندما يتكرر الجذر، وهذا النوع من الفعل غالبا يستخدم في الزمن الحاضر. متشتش، ما تش يقشعر. مقاق، ما قاق يصيح الدجاج. مواو، ما واو يرعد.
مبجبج ما بج بج يؤلم حرقا مثاثة ما ثاثة ينهال متاثة ما تاثة يشتم. 2. أفعال جديدة عندما يتكرر الجزء الأخير من جذر الفعل والناتج كلمة ذات بنية واحدة. ما أبجاج ما أبجاج بطيء العمل عسير في العمل. مجزز ما جزز يرتجف. 3. أفعال على شكل اقتران فعلين متعاكسين في المعنى وتوضع بين الكلمتين إشارة العارضة شحطة، ومثل هذه المصطلحات كثيرة في اللغة الشركسية، وهي تقابل السجع والطباق إلى حد ما في اللغة العربية. قس قمس قد يصل وقد لا يصل. ققون قمقون قد يأتي وقد لا يأتي، بين بين. قي يؤجي قال وكرر القول. قيب يبلجي نظر إليه وأعاد النظر. 4. أفعال مؤلفة من اندماج كلمتين لهما معاني متقاربة، وهي تقابل السجع والطباق إلى حد ما في العربية، وإنما لا توضع أي أداة بين الكلمتين. ما أدخلاتخ ما أدخلاتخ يبحث بيديه ورجليه يستجدي. ما غمتم ما غمتم يتكلم بأصوات غير مفهومة، منزعج. ما أوثاوة ما أوثاوة يتحرك بيديه ورجليه حركة عشوائية،